احنا في بداية 2015 حاولنا التحرك بتفعيل الحكومة الإلكترونية. طبعا هذه واجهتنا جملة من التحديات الكبيرة، من ضمنها انه احنا ما عندنا بنية تحتية، ما عندنا مركز للبيانات، وهذه بالنتيجة هي تحتاج الى ميزانية عالية. لذلك احنا حاولنا ان نستخدم تطبيقات جوجل في هذا المجال. أدوات خرائط جوجل مابس سهلة الاستخدام، واليوم احنا نشتغل مع الفريق اللي في الأقضية والنواحي على رسم خارطة موحدة، بالإضافة إلى أنه هذه الخدمة خدمة الجوجل مابس تساعدني على متابعة وإدارة العمل مكتبيا دون الحاجة إلى زيارة الدوائر الحكومية في الأقضية والنواحي. جوجل درايف اليوم مكننا من مراقبة المشاريع والخدمات عن بعد، حيث بالإمكان اليوم دوائرنا أنه تحدث مشاريعها ونسب إنجاز هذه المشاريع وتقدم الأعمال أونلاين، وبنفس الوقت احنا ممكن نراقب هذه المشاريع والخدمات ونسب تقدمها من أي مكان وأي زمان بالعالم. اختارينا جوجل للإجراءات الأمنية العالية المتبعة، وخصوصا عامل التحقق الثنائي. احنا على ثقة تامة أنه نتبادل بياناتنا في بيئة مؤمنة بالكامل. اليوم احنا ودوائرنا بالأقضية والنواحي وكأنما نعمل في مكان واحد، وهذا ساهم في تطوير أدائنا وحقق نسب عالية بالسرعة في إنجاز الخدمات للمواطنين. الحكومة المحلية بعد ما تحتاج إلى كم هائل من الورق حتى ترسل التعاميم إلى الدوائر، اليوم ويا مجموعات جوجل تكفينا رسالة إلكترونية واحدة.